السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللي عندها الصباح صباح الخير، اللي عندها العشية مساء الخير. انا غبت عليكم واحد المدة ولكن كنت ملاهيه شويه. هانتوما كنصور معكم فين انا. بحول الله حلينا واحد المحل ابتداء ان شاء الله بحول الله من هذا الشهر غادي نبقاو نقبطوا تاني خديمه ونقبطوا، واللي محتاجه شي حاجة تدفعها، اللي محتاجه ان شاء الله فيها خياطه، فيها طرز، فيها فصاله، فيها رومي بلدي. ها هي الحبيبة ديالي، الماكينة ديالي. خلاص هادو اللوينات ديال الخيوط اللي عندنا. خلاص كاينين سفايف، كاين خيوط، اثواب. خلاص ماكينة السرجي، ماكينة ديال الخياطه، بجوج بهم. ومرحبا بكم الاخوات، هذا هو المحل، دعوا معنا بالتيسير. الحقيقة ماشي بوحدي، انا واحد الاخت. ان شاء الله بحول الله اللي محتاجه شي حاجة متواجدة في طنجه قريبه لينا مرحبا بها تجي للمحل، واللي بعيدة على طنجه ممكن تواصلوا معها ان شاء الله بحول الله، تحدد لنا شنو بغات ومرحبا بها ان شاء الله بحول الله. كلشي كنخدموه، وهذا هو سبب الغياب ديالي. ونتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله يا ربي التوفيق، دعيو معنا بالتيسير، وان شاء الله يا ربي نبقى معكم ونتواصلوا ان شاء الله ونشارك معكم دروس. الاخوات اللي في طنجه وعندهم بنيتات صغار بغاو، المهم انا كنت غنسالي الفيديو ولكن نتشاور معكم، راكم اصبحتوا بحال الاخوات ديالي وبحال بناتي. غندير واحد موديلات ديال الجليبات ديال بنيتات صغار، واش محتاجينهم ولا ما محتاجينهمش. خلاص ان شاء الله بحول الله حنا راه قرابين، غادي يجي ان شاء الله سيدنا رمضان، تيحتاجوا البنيتات يفرحوا في الليلة 26، غيبغيو مثلا جليبه. وان شاء الله بحول الله نشوف الا كان غادي يكون اقبال وكان غيكون تجاوب ديالكم مثلا باش غادي نزعم نبدا، ما كانش خلاص احنا ان شاء الله بحول الله مع بعضياتنا وخطوه بخطوة ان شاء الله، حتى ان شاء الله كلكم توليو معلمات وكلكم تستافدوا. ونهاركم مبروك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.